أنا وسام حداد، محلل رياضي لبناني، ومن الناس اللي بيؤمنوا أنه كرة القدم مش بس تمريرات وتسديدات وأهداف، بل أحياناً مرآة تعكس شخصية اللاعب، قيمه وتوازنه النفسي. والحادثة اللي عم نحكي عنها قبل بداية المباراة رغم بساطتها على الورق كانت عميقة جداً بالمعنى. لما وصل الدور لإسماعيل بن ناصر وشايبي لمصافحة الحكمة، اكتفوا بالتحية من دون مصافحة، حركة هادئة محترمة بلا أي استفزاز أو تعالي، لكنها فجرت نقاش واسع وانتقادات، وكأنه الالتزام الديني صار شيئاً غريباً أو موقفاً يحتاج تبريراً. بالنسبة إلي، هاللقطة كانت نافذة لفهم شخصية بن ناصر عن قرب، وليست مجرد تصرف عابر. إسماعيل بن ناصر ترعرع في أوروبا، في بيئة غربية مختلفة تماماً عن البيئة التقليدية اللي تربى فيها بعض لاعبي المنتخب الجزائري، ومع هيك رغم الانفتاح وكثرة التأثيرات المختلفة حافظ على التزامه الديني بشكل واضح وجلي. ارتداءه الدائم للزي الطويل تحت القميص، احترامه للخصوصية وعدم كشفه لما يعتبره عورة، زياراته المتكررة للأماكن المقدسة، وأداؤه للعبادات بانتظام، كلها أمور بتدل على شخصية مستقرة داخلياً، متماسكة وما بتتزعزع بسهولة تحت أي ضغط. هو لم يفرض قناعاته على أحد، ولم يستخدم دينه كوسيلة للظهور أو الاستعراض، بل عاشوا بهدوء وثقة. هيدا النوع من الالتزام بالنسبة إلي يعطي اللاعب قوة هادئة، صبر وانضباق، وهو الشيء اللي ما ممكن يتعلم بسهولة من أي تدريب تكتيكي أو بدني. شيبي مع بن ناصر على نفس الطريق، وكأنه امتداد لنفس القناعة، اللاعب الشاب اللي نشأ في بيئة أوروبية لكنه لم ينسى جذوره أو قيمه، قادر على التوازن بين الاحترافية العالية والالتزام الشخصي الثابت. وجود لاعبين مثل بن ناصر وشايبي داخل الفريق يعطي الفريق ككل استقرار نفسي، احترام متبادل، وتركيز أكبر داخل وخارج الملعب، وهالشي بينعكس على الأداء الجماعي. ما بدي شوف هالالتزام الديني كشي محدود للنواحي الروحية بس، هو بيخلق استقرار نفسي مهم جدا داخل الفريق. اللاعب اللي عنده بوصلة داخلية واضحة، يعرف حدوده، يحترم نفسه، ويملك ثقة بحريته، غالبا بيكون أكثر قدرة على التعامل مع الضغوطات، أكثر قدرة على اتخاذ القرارات الصحيحة تحت الضغط، وأهدأ في المواقف الصعبة. هيدا التوازن النفسي بيظهر كل يوم على أرض الملعب، بالتركيز، بالهدوء، وبالالتزام التكتيكي. إسماعيل بن ناصر بلباسه الطويل وأسلوبه الهادئ مش بس بيحمي نفسه جسدياً وبدنياً، بل بيحمي كمان توازنه الداخلي. هو عنده وعي بأن كل تصرف صغير ممكن يأثر عليه وعلى من حوله، وهذا الوعي يعطيه قدرة استثنائية على إدارة المواقف المختلفة داخل الملعب وخارجه. وهذا الشيء اللي بيخليه لاعب متميز ليس فقط على المستوى الفني، بل على المستوى النفسي والعقلي. أكثر شيء بيفاجئني وأبهرني فيه هو قدرته على الجمع بين عالمين مختلفين، الاحتراف الأوروبي الصارم والالتزام الديني الثابت. كتير من اللاعبين عندهم مهارة، عندهم جسم قوي، عندهم خبرة تكتيكية، لكن ما عندهم الثبات النفسي اللي يعطيه الدين. بن ناصر رغم كل التجارب الأوروبية لم يتخلى عن مبادئه، ولم يسمح لأي ضغط أن يهزه داخلياً، وهذا الشيء قليل ما نلاقيه عند لاعب محترف. الالتزام الديني له فوائد مباشرة وغير مباشرة. مباشر لأنه يمنحه قاعدة أخلاقية واضحة تحميه من أي تصرف سلبي أو طائش. غير مباشر لأنه يعطيه راحة نفسية كبيرة، وهو الشيء اللي ينقله لكل زملائه، ويخلق بيئة متماسكة داخل الفريق. الفريق اللي عنده لاعب متوازن داخليا بيكون عنده انسجام أكبر، نزاعات أقل، وقرار جماعي أكثر نضجاً. وما ننسى أنه الالتزام الديني هو عنصر قوة في مواجهة الشهرة والضغط الإعلامي. اللاعب اللي يعرف مين هو وما يتهز من الشهرة بيكون أقل عرضة للانحرافات، وأكثر قدرة على التركيز على مهمته داخل الملعب. بن ناصر مثال حي على هالشي. بالرغم من تواجد الإعلام الكثيف، ضغط المباريات، ومتابعة الجماهير، ظل ثابت، ملتزم ومركز. اللاعب اللي عنده ثبات داخلي مثل بن ناصر بيكون أكثر صبراً في المباريات الصعبة، أكثر هدوءاً في اللحظات الحرجة، وأكثر قدرة على التعامل مع أخطاء الفريق أو الضغط التكتيكي من الخصم. هالشي ما بيجي صدفة، هو نتيجة تربية، ووعي شخصي، واستقرار ديني.
بن ناصر اليوم ليس فقط لاعب ممتاز تكتيكيا وفنيا، بل نموذج حي للاعب متوازن نفسيا وروحيا. لقطة عدم المصافحة رغم الانتقادات ما هي إلا دليل على تمسكه بالقيم، احترام نفسه والحفاظ على هويته. اللاعب اللي بيعيش هالقناعات غالباً ما يكون مستعد لأي ضغط، قادر على التحمل وأهدأ عند اتخاذ القرارات الحاسمة. أنا وسام حداد بشوف هالشي كدرس لكل الفرق، لكل اللاعبين وحتى لكل المشجعين. الالتزام بالقيم، الثبات الداخلي والوعي الذاتي، كل عناصر ترفع مستوى الأداء وتمنح اللاعب القدرة على الصمود وتحقيق النتائج بدون ما يضحي بهويته أو مبادئه. هيدا اللاعب ولو واجه أصعب المواقف بيظل رابح حتى لو خسرت المباراة، لأنه ببساطة بيكون ربح نفسه أولاً، وهيدا أكبر انتصار ممكن لأي إنسان. بن ناصر اليوم ليس فقط لاعب وسط متميز تكتيكياً وفنياً، بل رمز للاستقرار الداخلي والقوة الهادئة. وكل ما نركز على هالتفاصيل الصغيرة اللي يمكن العالم تعتبرها عادية، منشوف قديش الالتزام الشخصي والديني ممكن يكون عنصر قوة خارقة داخل الملعب وخارجه. الشي بمعه كداعم ومثال للشباب، والجميع بيتعلم منهما إنه الاحترافية العالية مش متعارضة مع القناعات الشخصية، بل بالعكس ممكن تعزز الأداء والتركيز والانضباط على المدى البعيد. اللاعب المتوازن الداخلي مثل بن ناصر يعطي فريقه ثقة أكبر، انسجام أفضل وهدوء نفسي في أصعب المواقف. وهيدا ما بينقلنا لنقطة مهمة: كرة القدم اليوم ما هي بس قوة عضلية وسرعة، هي ذكاء، هي وعي، هي توازن نفسي. اللاعب اللي عنده هالعوامل بيصير نجم مش بس بسبب مهارته، بل بسبب قوته الداخلية اللي بتمنحه القدرة على مواجهة أي تحدي. وهون بيظهر ليش لقطة عدم المصافحة كانت مهمة جدا. ما هي لحظة تحدي ولا رفض ولا استفزاز، هي لحظة وعي ذاتي وانسجام داخلي، رسالة صامتة لكل من يراقب: أنا أعرف من أنا، أعطي احترامي، لكن من دون التفريط بمبادئي. هيدا النوع من الرسائل ما بينحكى بالكلام، بينحكى بالفعل، وبيترك أثر كبير على من حوله، على الفريق، وحتى على المجرب اللي بيلاحظ الالتزام والتوازن. بن ناصر اليوم هو مثال حي للاعب متكامل، محترف عالمي، ملتزم دينيا، واعي نفسيا، ومتوازن داخليا. هالشي مش بس بيخليه لاعب ممتاز، بل نموذج يحتذى به للجيل الجديد من اللاعبين. وهذا النموذج إذا انتشر بيغير طريقة التفكير داخل الفرق، وبيرفع مستوى الاحترافية والالتزام الأخلاقي في كرة القدم بشكل عام. وفي النهاية اللاعب اللي عنده هالثبات الداخلي بيكون أكثر قدرة على اتخاذ قرارات سليمة تحت الضغط، أكثر صبراً وأهدأ في المواقف الصعبة. وهذا النوع من اللاعبين قليل من لاقيه. بن ناصر بشخصيته وتصرفاته عم يثبت إنه الالتزام بالقيم الدينية مش ضعف، بل عنصر قوة خارقة، سواء داخل الملعب أو خارجه. هو والشيب معه على نفس الطريق عم يقدموا درس كبير لكل من يراقب. الالتزام، الثبات والتوازن النفسي هم مفاتيح النجاح الحقيقي.